ما علينا نحذروا فيكم ونقول لكم خليكم المؤثرين كذابين. Jamais شفت أستاذة بقيمتها وقدرها وبيروها ومكتبها و les clients تاعها ونهار كامل هي قاعدة في القنوات تهضر على المؤثرات. ما علينا نقول لكم بلي راهم يبيعوكم في الاوهام، ما علينا نقول لكم انه هذوك مشتاقين عشا ليلة. انا عندي شحال من سنة وانا نشوف الزوج تاعي يروح للمحكمة، يروح للبيرو، يجي عيان، ما عندوش الوقت حتى باه يحكي معانا. يكذبوا كذب، ماهيش حقيقه، كلها كذب. انا ما فهمتش انت وين هو الوقت هذا، ولا ما عندكش les clients ولا ما عندكش مكتب؟ درك فهميني، ولا قاعدة تلقطي في les clients من التلفزيون؟ انا ما فهمتش. انا لا كان فهمتي فهميني. انا هذه بعد تخرجي يا اختي تقذفيني وتقولي عليا كذابه، ما انا ما بين المؤثرات، انا ما بين المؤثرات. علاه اختي تقولي لي كذابه؟ علاه تجمعي؟ علاه لميتينا كامل في قفة؟ علاه لميتينا كامل في قفة؟ علاه؟ علاه؟ الا في راسك وحده خرجي قولي فلانه كذابه، علاه تهضري عليا انا؟ انا بالنسبة لي لميتيني معاهم. ربي يهديك، وقادرة نرفع عليك قضية قذف وتشهير. نعم حبيبتي. راهم بزاف يلحقوني عروض الزواج ويقولوا لي رانا حابين نتزوجوا بك. شوفوا كيما هاد les messages. بصح انا نقول لكم استناو. Je suis pas contre l'idée parce que bien sûr نعاود نتزوج، parce que مازالني شابه وصغيره، ولا واش رايكم حناناتي؟ نعاود نتزوج ويجيني العوض، بصح لازم نستناو حتى تخلص العدة باش نبدا نشوف les demandes تاعكم. دوكا ما نقدرش نشوفهم. بصح عندي شروط، كاين بزاف شروط لازم يكونوا في زوجي المستقبلي، وحاجات بزاف لازم ما يكونوش. اول بند، انا ماشي ديوتا، ما نقبلش يهضر ولا يتعامل مع نساء. كيما انا ما نهضرش وما نتعاملش مع رجال، هو ما يهضرش. ثاني بند، دراهمي دراهمي ودراهمك دراهمنا، OK. كاين الداربو تروح لتونس تشطح مع النسوان حتى يبعثوا لي تصاورك les pages، لا. ترفد يدك عليا وتقولي لو كان ما جيتش نحبك ما نرفدش يدي عليك، لا. هني وتعايرني وتعاملني معاملة سيئه وتقول لي اصبري parce que المراة الفحله تصبر، non. ربي قال لنا اصبروا على الفقر، على المرض، ماشي على الذل. الشكل تاعك لازم يكون مقبول. En tout cas نوري لك à peu près genre تاعي باش تفهم، تكون تشبه لهذا ولا لهذا خير. كي تغلط تطلب السماح ونتناقشوا في الموضوع، ماشي تلعب دور الضحية وتقلب كلش عليا. ولارسال كل طلباتكم نخلي لكم l'email في story، بصح ماشي دوكا حتى تخلص العدة. بلاكو تبعتوا لي دوكا ما ناخذهمش بعين الاعتبار، وفي الوقت المناسب نديروا تصفيات انا وحناناتي المئة المشترك اللي ينتقل للمرحلة الثانية. لا، ما نديرش ال réveillon. انا نقول لك علاش ما نروحش ندير ال réveillon حبيبتي. اول حاجة انا معروفه، ال réveillon ما غاديش يخلوني ناس tranquille في الطابله تاعي. عطينا نتصور، عطينا نتصور، انا رايحة نشيخ. نحب القعدة تاعي، القرعة تاعي قدامي، نحطها لكم الطق في الطبق. شوفوا، بلا نفاق بلا والو، اللي بغى يشوفني، اللي بغى يديزابونيني، كل واحد يتناك في حياته. نحب قارعتي، نحب القعدة، نحب التبناج، نحب الماكلة، نحب ال serveur طالع هابط، أحب الدلع، نحب الدلع، ندلع آخر دلع، فهمتي؟ هذه الأولى. وباش كل دقيقة يجي واحد ينوضني من الطابلة باش يتصور معايا، ما عنديش المزاج، surtout الا ضربت زوج كيسان. ما تهضروش معايا parce que نولي dangereuse. انا رخيصة وما نتعاشرش، نشرب مرة زوج مرات في العام، وهذاك النهار اللي نشرب فيه ما نحب حتى واحد يدور بيا. وكي يعرضوني انا بغاو يخلصوني، ريبيكا نعطولك طون باش تجي تسهري معانا، باش ديري la pub للسهريه، مانيش باغية، مانيش مشتاقة فلوس، ومانيش حابة نفوت راس العام تاعي avec les Arabes. Voilà, je pense شفت les Arabes assez dans ma vie, je veux autre chose. مازال ما بغاش ربي يفرج عليا، ما ربحتش. هذا المرة نروح نفوتها مع السنغال، مع مقاديشو، مع سنغافورة، مع انا ça y est, je ne veux plus. وشكرا. قولي شبيت وخدنا فيني فك. راكي دايرة l'assurance على كيفك؟ انا بابي ماكيش دايرة l'assurance. هكا سمعت طقه على بالك العظمة démontée، مازال ما تمونطاش. ولا غير سقمتي نيفك، قلت كي تسقم سعدك. غادي سودتي لي سعدك. وين الحي تاعك؟ خاني عليا نيفي مكسرة، خبطت لي هكا زكي. ماشي خدمتي، مازال مكسر. وش بيكي؟ شهر باش تجبر لي عظم عندك في نهار؟ راني في 4 ايام، راني مازالني موبيه جديده. سامحيني، والله ما بالعاني. ما سمعت. دبيتي راسك. هذا الفخ دلوك. على بالي بيك. عزيز، كي زدت زعما انت هكا في حياتك كنت تخمم بلي ربي راح يطيحك في مرا كيما انا fort؟ يجوز التعبير عن اللسان. وش نسألك بهذه المناسبة السعيدة؟ est-ce que هل أنا أسعد ما في حياتك؟ Bien sûr. قل والله. فيها شك؟ صاحب plaisir، زيد. صار عندك شك؟ باش عطيتني بهذا السؤال؟ عندي شكوك تساورني parce que بديت تتبدل، شكيتنا بدينا. هذه الوصفة حبيبتي خبيها رمضان، بإذن الله تعالى راح تحتاجيها. بقالك حبيبتي الدجاج، عندك عرضة وبقالك الدجاج، بطبيعة الحال ما نرميوش، راح نعاودو نديرو به أحلى أكلة. هذه الأكلة يحبوها الصغار والكبار. ابقوا معايا وراح نقول لكم الوصفة بكل بساطة وبكل سرعة. حبيبتي، تاخذي الدجاج نتاعك، تنحيلو العظم وترحيه في ال hachoir. بعد ما ترحيه ديري فيه les épices اللي حبيتي، بطبيعة الحال حابة ديري فيه الحار، حابة ديري فيه اي حاجة، وكسري معاه البيض، ديري معاه البيض، خلطيه، عجنيه جيدا وديريه كيما راكي تشوفي. حابة ديريه دوائر ولا ديريه اصابع، كيما راكي تشوفي حبيبتي. بعد ما نكونوا كملنا كامل الكمية اللي عندي، أنا الصراحة كانت عندي كمية لا باس بها، نحطها في الفريجيدار. كي تحبي تقلي حبيبتي، كسري البيض، ديري زوج بيضات على حسب الكمية اللي كاينة عندك، ورمديها في الخبز المرحي وقليها حبيبتي، تخرج لك مقرمشة تهبل ما شاء الله. هذه الوصفة حبيبتي راح تعشقيها وراح يعشقوها ولادك والعائلة تاعك بطبيعة الحال. حبيباتي، نبقى لي غير نقول لكم اذا عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس باش يلحقكم كل ما هو جديد، ودمتم في رعاية الله وحفظه، والى اللقاء.